ابراهيم سعفان وعن حياة ابراهيم سعفان. الفيديو ده عشان خاطر احد متابعينا الجمال. يلا بينا. ابراهيم سعفان من مواليد 13 سبتمبر سنة 1924. اتولد ابراهيم سعفان في حي شبين الكوم في المنوفية، وبعد ما اتخرج من مدرسته الأساسية دخل معهد شريعة، وأثناء دراسته في معهد الشريعة كان هو حابب الفن والسينما والتحق بفرقة نجيب الريحاني. ومعلومة، هو فضل في فرقة نجيب الريحاني لحد ما توفى، وسرعان ما تمسكوا بيه في الفرقة عشان هو عنده كوميديا فريدة من نوعها وعنده أداء يخلي الناس كلها تحبه. لكن زمايله في المعهد كانوا رافضين مبدأ انه هو يمثل ويخش مسرح وشايفينه غلط، بس هو اقنعهم ان الفن والتمثيل رسالة بيقدمها وفن رائع. وفعلا بعد ما اتخرج من المعهد دخل معهد فنون مسرحية واتخرج منه، وكمان كان شغال مدرس للغة العربية في وزارة المعارف. وكان اكتر شخصية بيقدمها في فرقة نجيب الريحاني على المسرح هي شخصية المحامي، ووصفوا النقاد انه هو من افضل 10 ممثلين قدموا دور المحامي ده. في ناس كمان من النقاد سموه المحامي الفصيح. وعشان تبقوا عارفين، مش اي فنان زمان كان ينجح في المسرح، كان الفنان بس الموهوب اللي بيتميز ويتذكر اسمه على خشبة المسرح، عشان بيكون الممثل على طبيعته ما بيعيدوش المشاهد. ومن المصاعب اللي واجهت ابراهيم سعفان في حياته انه هو ماتله 4 اولاد في سنة واحدة، ماتله 3 اولاد وبنت. ولما ربنا رزقه بالولد بعد كل ده سماه رضا، بعد كده ربنا اكرمه ب4 تانيين. اما بالنسبة لحياته المهنية فكان كتير جدا من الفنانين الكبار كانوا بيحبوا ابراهيم سعفان جامد جدا وبيشكروا فيه. وعندك سمير غانم في احد البرامج بتاعته مرة واتنين وتلاتة ذكر انه هو رهيب وانه عنده كاريزما ضحك عالية جدا ورا الكاميرا اكتر من قدام الكاميرا. ومن احد اعز اصدقائه داخل الوسط الفني هو فريد شوقي وسيد زيان وضياء المراغني ومظهر ابو النجا. وعلى فكرة في ناس كتير قوي ومن ضمنهم ناس انا اعرفهم شخصيا بيقولوا ان ابراهيم سعفان شبه الشاب خالد. قول لنا برضو رأيك في الكومنتات، هو شبه ولا لا؟ ومع اللقاءات الصحفية مع اولاده بعد عمر كلهم قالوا ان هو شخصية في البيت غير الشخصية اللي في المسرح خالص. يعني هو في البيت شخص حازم لكن شخصية مرحة في شغله، وهو يعتبر المسرح بيته الأولاني قبل بيته مع زوجته وأولاده. وفي يوم 14 سبتمبر سنة 1982 كان هو مسافر في مدينة عجمان بالإمارات المتحدة للتصوير باستوديو عجمان الخاص. جاله أزمة قلبية حادة وتوفى، والسينما المصرية ومصر وعشاقه خسروا الفنان إبراهيم سعفان. وده كان ملخص لقصة حياة الفنان إبراهيم سعفان. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وتشترك في القناة، ولو عايز تعرف عن أي فنان أو عن السينما المصرية ياريت ما تنساش تكتب لنا تحت في الكومنتات. والسلام عليكم.